Let's start. بكره على الكورة حب ما تبدا. بكره على الكورة اليوم. اليوم صدوم. بكره بكره كورة. مو شو دايما بلو محنين نمسا في خارج كتبت هون نزل فيهم قال له ارتفاع من حاتم. دايما مشير بحط حاله في دوري دوري كلهم ما حدا يشفع له وما حدا يطلع شي حدا منيح. لا عليهم. قال لهم هدول اجوا في الكل ثالث مرة، وفي البوسي كورة ثالث مرة؟ كورة ثالث مرة جايين، اجوا في دور البلاجات واجوا في دور سيدون وعمورة. هدول انشي هبايت عشان سبع بايت كوبن سنفيرين. قال ليش مين بي معنى انه دول هيك؟ قال انه قالوا له عينيها شيء تنكير لونها عليه. مين اجت بباله تنكير؟ واحد عم يخاف شغله منها دائما بدوس اياه، هيك تسوي معي ما بدي اطلع. ومنين جبنا بيت فورح. فلاجة بيت بيريك بدور فلاجة. مشان هيك قال له حاجة كم مرة نجربون؟ هي مرة ومرتين وثلاثة حاجة. اوكي بدي ما اشوف اشوف. اوكي كوفتات.